صباح الخير عليكم. اليوم جايبت لكم وصفة للكحة، وصفة عملية وتخليكم تتهناو من هذيك الحساسية اللي في الحنجرة. الوصفة تاع اليوم ماهيش الكحة المرضية، يعني كاين كحة مرضية تكون نتيجة مرض في الصدر أو في الحنجرة، لكن هذه الوصفة هي مساعدة للكحة اللي تجي كأنها حساسية. هذه الكحة اللي ساعات تقلقنا، تخلينا ما نعرفوش نرقدوا، تخلينا كل ما نهضروا نكحوا، كل ما نضحكوا نكحوا. هذه الوصفة ملاحة بزاف. من مكونين فقط، تتكون من مكونين فقط، من الملح وزيت الزيتون. يعني تقدروا تقولوا كيفاش ملح وزيت زيتون؟ نعم، ملح وزيت زيتون. ان شاء الله فيها الشفاء. جربوها مش راح تندموا. بصح راني قلت مش الكحة المرضية اللي نتيجة مرض في الصدر، ولا تكون عندها مدة طويلة نتيجة زكام يعني كبير. لا، هذه الكحة اللي تكون كأنها حساسية. وش نحتاجو إلى زيت الزيتون. راكم عن بالكم الزيتون يعني رائع، ملطف ويقضي على الميكروبات. ومليح، والملح كيف كيف نعرفوه باللي يقضي على الميكروبات تاني. وش هي الخلطة؟ هي ان نحطو ملعقة هذه تاع الملح في فنجان زيت زيتون، ونحركو نحركو مليح مليح. اذا حبيتي تحطيه فوق النار يدفى شوي معليش، لكن هكذا سي يعمل المفعول تاعو. تحركيه مليح مليح وتخليه مدة نص ساعة، مدة ساعة، حتى ساعة. وكل ما تجيك هذيك الكحة تشربي ملعقة صغيرة. كل ما تجيك تشربي، ولا اذا حبيتي تفكرتيه هكا في اليوم تشربي، يعني على مدار اليوم. يعني مش راح تكملي هذه الكميه في يوم، ولا بالمغرفه الصغيره، باش عم بالنا كاين الناس ما تحتملش زيت الزيتون. لكن هذه الوصفه صدقوني رائعه، يعني تنحي لكم الحساسيه هذه تاع الاحبال هنا الصوتيه. زيت زيتونه مطهر مع الملح كيف كيف مطهر، زايد زيت زيتونه انه ملطف، يعني يخليك الحنجره ملطفه، يعني ملاحه. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، واذا لقيتون عليها نتيجه بارطاجيوها مع الناس اللي ممكن تكون تعبانه هي تاني وتلقى فيها الحل. ان شاء الله بالشفاء لكم، والى اللقاء.